بمعلوماتنا من كفي وصلنا على دير مار يوحنا مارون بكفر حي. دير كتير عظيم كتير مهم، وما بعتقد انتم بتعرفوا قديش اهميته، قديش في حضارات قطعت عليه، جنريشنز يعني ميات السنين. نحن هون بالمركز البطريركي الأول مع البطريرك يوحنا مارون يلي هو أسس الكنيسة المارونية ضمن الكنيسة الأنطاكية سنة 685. من بعد مار يوحنا مارون البطريرك الأول، البطاركة انجبروا ينتقلوا إلى جرود جبال لأنه هون كان قريب من الساحل، حتى يبعدوا شوي عن إمكانية الاضطهاد أو سهولة الاضطهاد. وبلشوا من فوق من ينوح بجرود جبال بينوح، سيدة ينوح دائما كان بمراكز البطريركية ياخذوا شفاعتهم السيدة العذراء مريم. هالدير كان مزدهر جدا، وصل يبقى في حوالي 150 راهب، ولكن الاضطهادات كملت. تاريخ الدير هو مثل تاريخ شعبنا وتاريخ وطننا لبنان، في عدة تفاصيل مبينة من تحت شيء بالنص شيء، صحيح نزاد عليه فترات عطول. بيلفت النظر اول ما تفوت يمكن من الكثير محلات قليلة بلبنان كنيسة بثلاث جراس صح مطبوبة جوات حرم الدير، جوات حرم. هيك كان اذا بدك الهندسه الاديار اللي كانت على طول في هيك نوع من ممشى داخلي وساحه داخليه وكذا، حتى الرهبان هن يقدروا يصلوا فيها. اخر بناء صار فيه او ترميم صار فيه على ايام البطريرك يوسف اسطفين. بال 1812 البطريرك يوحنا الحلو امر انه هالدير مثل عين ورقه يتحول الى مدرسه اكليريكيه لتنشئه الكهنه، وبلشت كمدرسه اكليريكيه وبعدين مدرسه مفتوحه للعلمانيين. بلشت تاخذ دور كثير مهم 1820 1840 1860 1870 اخذت دور كثير مهم كموقع ثقافي. كانوا يعلموا هون المدرسه يعلموا 7 لغات خلال كل القرن التاسع عشر. هالمدرسة عطيت كبار من جملة البطرك حويك تعلم هون هو صغير، البطرك عريضة تعلم هون، وفي كتير شخصيات مدنية وغيره. بقى وبقي هيك البطرك الحويك لما صار بطرك هو من المنطقة ومعلم هون، شجع كمان يرجع تنمى هالمدرسة وتكبر. الفرق هون بالهندسات والبناء صاروا يزيدوا عليه، كل ما كبرت المدرسة كل ما يزيدوا على هالبناء. لكن بهمني الدور الروحي والثقافي والاجتماعي يلي قام فيه دير مار مارون، بعدين تحول مار يوحنا مارون مع البطرك يوسف اسطفين يلي قامت فيها المدرسة. هيدا اللي بيبقى لنا اليوم رسالة كتير كبيرة. هون اليوم بالدير في عدة اشياء كثير مهمة فيهم، بيناتهم اذا اليوم حدا بده يزور في او بيشوف الكرسي تبع مارون اذا فينا نقول، في الكنيسة كثير قديمة، في التاريخ القديم تبع هذا الدير، واليوم هو الاساس المطرانية تبع البترون مزبوط، ودخيلة مرمى ودخيلة الاساسية. ترميم كل هالدير يلي قام فيه المطران بولس امين سعادة، يعني البناء الكبير عن جد. هو صار مطران البترون بال 1986 ودغري بلش بالترميم الدير لانه كان كثير بحاجه لترميم. هلا اللي عم بتشوفوه يعني ورجع استعاد هالاشياء الاثريه القديمه اللي كانت موجوده واعطاها قيمتها، رمم في رمموا داير وغيره، واعطى الرونق الجديد وصار مركز بطرانيه البترول. مش بس الحجر بقي البناء، البشر كمان بقيوا حاملين رساله وحاملين تراثهم وحاملين ايمانهم وحاملين شجاعتهم على انه يرجعوا يكملوا طريقهم ويبنوا لاولادهم مستقبل. مثلا لموت وقيامة لبنان
كذا مرة. وإذا كل يلي عاشوا قبلنا جدودنا وبياتنا وبطاركي ومطارني وكهني ورهبان ورهبات ولساك حملوا وواجهوا كل تحديات العالم من حروب واضطهادات ونزوحات وجوع وموت، واجهون بإيمان كتير كبير. نتطلع برجاء كتير كبير للمستقبل. مثل ما هالدار انبنى، مثل ما لبنان تهدم وانبنى، مثل ما بيروت تهدمت وانبنت، نحن كمان اليوم قادرين نرجع نبني لبنان من بين الأنقاض، لأنه بالنهاية في شعب بيحب الحياة، شعب عنده إيمان، شعب عنده صلابة مثل صخور مثل هالأرض اللي عايشين فيها، وشعب عنده روحانية، وهالروحانية بتسمح له إنه هو عم بيعيش التجرد عن كل شيء في بهالعالم، عن ملذات العالم، عن سلطة العالم، عن كراسي السلطة، بيتحرر منها، يتجرد عنها، بيرجع بيولد من جديد.